هلا بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ يا رب كلكم تكونون بخير. اليوم راح اسوي كيكة لمولد الامام الحسين عليه السلام. مثل ما تشوفون هنا أنا حضرت ورق الزبدة، وهنا أنا عندي هذا طحين سبونج الاقتصادي. كل سهل وحلوة الكيكة تصير بيه وبسيطة. كل اللي تحتاجينه طحين سبونج وبيض ومي ومحسن. اضيف اني خل شوية على مود الزفرة تروح من البيض، لان 13 بيض هواية، واخليهم كلهم بالخفاقة. ضروري تكون هاي الخفاقة بالايد ما تنجح كلش الكيكة، ضروري تكون بالخفاقة لمدة 8 دقائق. والمواد تكون باردة، يعني البيض يكون بارد، المحسن هو طبعا حيكون برا، يعني المي بارد. كلهم نعجنهم او نخلطهم بالخفاقة لمدة 8 دقائق بس، مو اكثر. اذا نكثر اكثر من 8 دقائق راح يصير بيها هوا هواية، وراح تهبط الكيكة من تطلع من الفرن. هنا انا حضرت ورق الزبدة وهذا شكلها النهائي لمدة 8 دقائق قلت لكم. خليها على درجة حرارة 180 درجة، واذا ما عندكم الفرن اللي بيه هذا اللي يقيس درجة الحرارة، على الفرن الغازي تحطيها على اقل شي بس من جوة شعلينة لمدة ساعة ونص، وهذا يكون شكلها النهائي. طبعا بردت، وهاي ثاني يوم اني بديت افتح ورق الزبدة من عندها. اول يوم يعني طبعا ما اطلعها تكون حارة، وبهذا المنشار او اللي يقطع الكيك اقسم الكيكة الى اقسام، يعني حسب حجم الكيكة. هنا أنا ما شاء الله الكيكة قياسها 25 كلش ارتفعت. هنا أنا هاي الصورة أنا سحبتها من الإنترنت، وضفت عليها بعض الأشياء، ورحت عند المطيبات طبعتها. هنا أنا دقت جرس، رحت فتحت الباب ورجعت. هذه الصور هي غير قابلة للأكل، مجرد استيكرات. اشتريتها هم لزكريا، ان شاء الله راح انزلكم الفيديو القادم. كيكة طبعا سويت اكثر من كيكة لزكريا. هذا هو الطحين هم استخدمته نفسه، لكن الكيكات البقية سويتها قياس 22. شوف الكيكة هنا كم طبقة صارت، تاخذ 4 5 طبقات، 5 طبقات هنا. وهنا أنا حضرت الكريمة، كل جلاس كريمة نصه مي، يعني أي جلاس تستخدمينه أنتي من الكريمة تخليه نص جلاس مي بارد، يعني كلش بارد، وهذا يكون شكلها. يعني إذا جلاسين حنكون جلاس مي. أنا استخدمت هاي الأكياس، هي أصلا مال تزيين حتى يسهل لي بدمج الكيكة الكريمة على الكيكة. كلش أسهل من إنه نشيل بالملعقة أو بالخاشوقة ونستخدم الكريمة. حتى أسقل الكيكة أخلي الكريمة بهذا الشكل وأسويها. طبعا هاي الكيكة راحت إلى كربلاء، أخذتها والدتي وهناك احتفلوا بيها. وأكمل كل الطبقات، يعني حشوات حتكون متنوعة. هنا أنا حطيت حشوة توفي، الطبقة الأولى شفتوها كريمة، والطبقة الثانية توفي، والطبقة الثالثة حتكون فراولة. وحشيتها هذه طبعا الحشوة تكون انتو حسب ذوقكم، يعني اكو ما يحبون التوفي، اكو ما يحبون الفراولة، حسب انتو اللي تختاروها. وخليت وياها هنا جوز، وخليت ايضا كريمة فوق الجوز حتى انه تلتصق الكريمة بالكيكة. ومثل ما تشوفون اخير حشوة هي الفراولة. طبعا انا كنت ما احط فراولة على الكيك، احسها تكون مضية، بس من استخدمتها طبعا شفقت ضقتها، لين انا سويت مثلها لزكريا. ان شاء الله حنزل الفيديو قلت لكم. يعني كلش انطت طعم الفراولة للكيكة. وبديت اسقل، طبعا هنا اللمسات لازم تكون وياي. بديت اسقل الكيكة بهذه الطريقة. بنات لا عبالكم صقل الكيكة سهل، يعني بالنسبة لي يعني هو مو صعب ولا سهل، بس يحتاج له جهد. انه مثلا اخلي اول طبقة وارجعها للثلاجة تجمد، اطلعها النوب اخليها بالثلاجة ايضا، اسقلها واخليها بالثلاجة. هاي الطبقة الاخيرة خليتها وما خليت كريمة هواية، لانه الكيكة راح تروح طريق بعيد، فحسيت ان الكريمة تموع. هنا انا اخذت هذا الشوكولاتة ذوبتها على حمام مائي، وسويت هذه الدموع. ليش هنا أنا توقف الدموع؟ لان الكيكة باردة، ضروري تكون الكيكة باردة، والشوكولاتة هنا ما تكون حارة كلش، بيها نسبة حرورة بس ما تكون حارة، لان حتموع الكريمة. هاي الصورة اخر شي خليتها، وطلعت كل الهواء اللي بداخلها.
ولو كان عندكم مروار شفاف تخلون عليها نهايتها مروار شفاف تطلع تلمع كلش حلو، بس أنا ما عندي مروار شفاف. وسويت هذه النجوم أو الورود بهذه الطريقة، تزيين كلش بسيط وحلو. آخر شي خليت هذه الخرز القابلة للأكل، وخليت بالأطراف يعني شمرت عليها، وطلع هذا شكلها النهائي. آخر شي خليت هذني الفراشتين، وهذا شكلها النهائي. ما حشيتها كريمة قلت لكم هواي ولا بالأطراف. إن شاء الله عجبكم الفيديو، ولا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة حتى يوصلكم كل شي أنا أنزله. أحبكم هواي وأشوفكم بالفيديو القادم. باي باي.